الفاعل هو عنصر أساسي في الجملة العربية، فهو الاسم الذي يأتي بعد الفعل ويحدد من قام بالفعل. تخيل معي عندما أقول كتب الطالب الدرس، هنا الطالب هو الفاعل وهو الذي قام بالفعل. الفاعل ليس مجرد كلمة، بل هو مفتاح لفهم المعنى. أهمية الفاعل تكمن في أنه يعبر عن الفاعل الحقيقي ويحدد المعنى ويؤثر على تركيب الجملة. لذا عندما تتحدث أو تكتب، تذكر دائما أهمية الفاعل في توضيح أفكارك. تحياتي رمضان مديح.